شفيع مطاع نبي كريم قسيم جسيم بسيم وسيم شفيع الأنام مطاع المقام كريم الكرام نبي الأنيم أصيل أصيل كحيل جميل صبيح مليح مطيب الشميم مفاز الجبين كبدر مبين بثغر بسيم كدر يتيم شفاء العليل هواء الغليل ببشير المحيا ونشر اللخيم رسول وسول ولي حفي أمين مكين عزيز عظيم صدوق فاروق فصيح نصيح عروف عطوف رؤوف رحيم شفيق رفيق خليل طليل صفوح نصوح عفو حليم مجيب منيب نقيب نجيب حسيب نسيب ونور قديم بشير نذير سراج منير خبير بصير دليل عليم دليل وهاد سبيل الرشاد وخير العباد ثمال العديم تقي نقي صافي وفي وجيه نبي مبين حكيم هدى مقتدى مصطفى الأصفياء صبور شكور مقاف مقيم ومزمل ثم مدثر سعيد رشيد خليل كليم عفيف حنيف حبيب خطيب هو القدوة الأسوة المسوة
مستقيم نبي النبينا والمرسلين وطه وياسين فيض عميم نبي الوهى سيد الأنبياء نجي الإله جليل فخيم إمام الهدى رحمة العالمين غياث الوهى مستغاث الهضيم أحيد وحيد مجيد حميد وخير البرايا بفضل جسيم وأسرى به ربه في السماء كنور تجلى بليل بهيم وآتاه ما شاءه من علاء وأوحى إليه بوحي رقيم فأكرم بشأن ساني باهي وعيز عزيز وجاه قويم فيا رب صل وسلم عليه متى فاح طيب ووافي نسيم وأن عافيني واعفوني من آثام إلهي بجاه النبي الكريم شفيع مطاع نبي كريم قسيم جسيم